انتظرونا إن شاء الله قريبا على قناة الأزهر السمسطاوي. معكم محمد عبد الحميد. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيب للذكر والتنزيل بشراك يوم رحيل ستفوق ذو الغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات تسهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن يا حامل القرآن يا حامل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي ومتابعي قناة الأزهر السمسطاوي، أهلا ومرحبا بكم. متابعي صفحة مقبل محمد محمود عبر الفيسبوك، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. عدنا إليكم سريعا من جديد لكي نطرح على أسماعكم وعلى قلوبكم أصوات جميلة في عالم الإنشاد والأذان والابتهالات والقرآن الكريم. كل ما هو جديد، كل المواهب القرآنية، كل المواهب في الإنشاد والابتهالات ستجدونها في قناة الأزهر السمسطاوي. انتبهوا معنا قريبا إن شاء الله تعالى، ستجدون ما يسركم ما يسعدكم ما يسعدكم صدورا إن شاء الله تعالى. هذه القناة المباركة هي قناتكم أنتم، فلا تتركوها ففيها الخير لكم.